السلام عليكم. اليوم غادي نقدم لكم الحشو ديال نوع الحلويات ديال الكاوكاو. غنستعملوا فيها ان شاء الله كيلو ديال الكاوكاو اللي نص كنحمروه في الفران ونص كنخليوه هكاك بيض بطبيعة الحال مفسخ وكلشي، 4 ديال السكر glacé، 3 البيضات، 150 غرام ديال الزبدة ذوبناها، نص كاس ديال الزيت، نص معلقه ديال المسكه. نبداو ان شاء الله. غنخلطوه غناخدو كاوكاو غنخلطوه بحال هكا. وغنبداو كنطحنوه في الماكينة. بسم الله. بعد ما طحناه المرة الاولى كيخرج بهذا الشكل هذا. غنعاودو دابا ناخذ السكر كلاصي 4 اللي قلنا في الاول وغنخلطوها معاه. بحال هكا حتى تخلطوا مزيان. كيولي بحال هذا الشكل هكا. ونعاودوه في الماكينة ثاني المرة الثانية. غنبداو بسم الله. اللي ما عندوش هاد الماكينة راه يقدر يستعمل الماكينة العادية الصغيرة. كيخرج بحال هذا الشكل هكا. كما كتشوفوا كاوكاو ها هو كملناه في الطحين بهذا الشكل هكا. كيجي كنديروه في الاناء بهذا الشكل. ها هو كنضيفوا عليه معلقه ديال الفانيل، كنديرو الزبدة، كنصفيوها. داك الحليب دائما ما خصناش نديروه لانه كيخسر لينا الحلوة المذاق ديالها. نديرو نص كاس ديال الزيت. هاد الكاس راه كل الناس عندهم هاد الكاس. كنديرو شوية مسكه بلديه، كنخلطو هادشي مزيان. عاد كنديروا البيض بشوية بشوية. غنديروا بشوية بشوية البيض. بدات كيعاود يجمعها. ها هي ما تبان لكمش في الاول الجارية تخلعكم، راه غير من بعد كنعاودوا البيض هو اللي كيعاود يجمعها ثاني وكتشد في راسها مزيان، يعني ما تخلعوش الا شفتوها جارية. ها هي شفتي كي كتولي بحال هكا. بيض ثاني نكملوا اللي عندنا. حتى كنحصلوا على الشكل مزيان. ها هو هذا هو الشكل النهائي ديالها اللي كنحصلوا عليه، وهذا كتجي مزيانه. ها هي يعني الشكل النهائي هو هذا ديالها. كنتمنى تجربوها وتعجبكم، وكما العادة مرحبا بكم ومرحبا بالانتقادات ديالكم، مرحبا بالاراء ديالكم، وما تنساوش تابوناو معنا في la chaîne.